المدينة تغيرت منك يا ابو محمد وكل شي اندار. هدوء. هويس هويس. المدينة تغيرت منك يا ابو محمد وكل شي اندار. من بيها صفى الحطاب قد ما الك وجه النار. تفرحك فرت الدلة وتحزنك قومت الخطاب. تفرحك فرت الدلة وتحزنك قومة الخطاب. شاعر دائما ما يقدمونه في المهرجانات والمحافل بالبرعم، وأنا سوف أقدمه بالجذر الشعر المتكامل، ألا وهو محمد ثامر الشبكي من أهالي الموصل، فليتفضل مشكورا. إن شئتم أن نبدأ أسمعونا صلاة تليق بمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. للإمام الحسن المفرد ما يلحق عليه، بيت الحسن لا غيله. المفرد ما يلحق عليه، بيت الحسن لا غينه. بقى بس حايط الكعبة ما حد بيه سكاكينه. المفرد ما يلحق عليه، بيت الحسن لا غينه. بقى بس حايط الكعبة ما حد بيه سكاكينه. قسم من ظل يشبع، قسم ظل يشبع بعينه، خل يجرم حاتم ضعفانه. قسم من اذنه ظل يشبع، قسم ظل يشبع بعينه، خل يجرم حاتم ضعفانه. للسيد علي الخامنائي شهيد المذهب. وداعا مو حكي بارد ولف لسان، وداعا نابعة من قلوب ملجومة. ولو عندنا يقين الكاتب الله يصير، وكلش نقتنع بالكلمة نويامة. بس يومك صعب صوتكم يا ثلمة الإسلام، يا كسرة المذهب كلها مهضومة. رافقت الشهادة من الصغر وياك، وعندك بالخطط نلقاها مرسومة، وعندك بالخطط نلقاها مرسومة. استعجلت برحيلك، هذا شهر الخير، مثل جدك علي ما كملت صومه. رحت بس خلفت لك زلم للكلفات، زلمك يا علي على الحرب مفطومة. حفظوا ما يوجع تدعي الإسلام، وهي مطبعة ويا الغرب مهزومة. رافقت اليهود وضدي صرت وياه، شي يفيد العتب والغيرة معدومة. ولك لك وقفت بوجه الاستكبار، وتجازين بفتن وافكار مسمومة. تخلص هالحرب والشيعة منتصرين، وبقصصكم بس تظل الذلة مختومة، وبقصصكم بس تظل الذلة مختومة. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. هاو ايامك بحرب، هاو ايامك بحرب، وياك ايه. هاو انتلب ايامك محرب، هاو انتلب ايامك محرب، هاو انتلب ايامك محرب، هاو انتلب ايامك محرب. ما غمض جفن اسرائيل انتلب ايامك محرب، ما غمض جفن اسرائيل انتلب ايامك محرب. تريد استشهدت محمد بس هدوء هدوء بس. خليهم راجل، خليهم عفو. سويت تريد استشهدت مظلوم، وفي نفس الوقت منتصر ومهدد. واحنا الشيعة نتقطع ونبقى نصيح، من يموت سيد عندنا الف سيد. واحنا الشيعة نتقطع ونبقى نصيح، من يموت سيد عندنا الف سيد، من يموت سيد عندنا الف سيد. ما ضميت روحك قررت تنشاف، مثل المحبس اللي اختاره بالموعد. ايش قد حلوة النهاية تبدأ من رمضان، لما تنكتب صايم ومستشهد. ايش قد حلوة النهاية تبدأ من رمضان. يستشهد. المفروض الكبير اللي يوصل 90 حتى وهو نايم يبقى متردد، وانت بهذا شيبك تأمر الصاروخ قبل لا ينطلق يترب ويسجد. وانت بهذا شيبك تأمر الصاروخ قبل لا ينطلق يتدرب ويسجد. الحياد أكبر جريمة تصير بالتاريخ. الحياد أكبر جريمة تصير بالتاريخ. وقلت لنا الزلم بالحرب ما تحقد، وقلت لنا الزلم بالحرب ما تحقد. لو تقعد ببيتك ترجف ومهزوز، لو يا الرصاص تسالف وتقعد. شيخ وما رضيت تحلى جوا فراش. الله. شيخ وما رضيت تحلى جوا فراش، ولا فكرت مرة من الحكم تشرد. مكسورين بس هذا الحزن تعويض، مكسورين بس هذا الحزن تعويض. لازم بالحرب نتوادع ونفقد، لازم بالحرب نتوادع ونفقد. هذا هو أفلح من صلى على محمد وآله. هاو الطق اليوم بخشم الخير، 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 هاي الطق بخشم العين، الطق اليوم بخشم الخير، هاي الطق بخشم العين، وجه الخير، هاي الطق بخشم.